رحبوا معايا بمصطفى السعيد. السلام عليكم. كل سنة وانتم طيبين. حد متضايق من قطع النور؟ ولا انا خلي بالك عادي خالص. ايه المشكلة النور يقطع نولع شمع في جو شعري؟ بس النور يقطع وانا في الحمام دي كارثة. النور قطع وانا في الحمام معناها المية قطعت. لا ما في دي لسه قدام شوية. المية قطعت عليا يا جماعة وانا في الحمام. ربع ساعة، نص ساعة، ساعة، كل ده انا قاعد على القعدة. ركبي نملت. بدأت أفكر إن أنا أتحرك من مكاني. فواحد كان بيعمل الحمام هيبقى شكله عامل إزاي؟ كائن ضفدع. فبدأت قلت لا أخرج، لأن إحنا كشعب مصري ما بنحطش مناديل في الحمام. مفيش حاجة، لازم أنا أخرج أجيب منديل. فبدأت أخرج. ما انا خايف لو في حاجه كده ولا كده حاجه مننا هتبوظ. النور جه لقيت نفسي في البلكونه. عامة النور لما يجي بنسمع بس مش مني انا بس، الشارع كله واقف ملط في البلكونات. مفيش مراوح والناس اعضاء بشريه بتجري وفي شقق بتجري. فارجوك يا جماعه نحط مناديل في الحمام عشان الدنيا تعدي. الشهره، كل واحد فينا نفسه مشهور. انا مش هقول لكم ان انا مشهور والكلام الفارغ ده، لان انا يعني لسه بدري يعني. بس انا في اعتقادي اللي يعرفوني بتاع 150 واحد بس. حاسس ان ال 150 واحد دول ماشيين ورايا في كل حته. فبقيت اخد من تصرفاتي جامد جدا. يعني بقيت بطل دلوقتي افطر على عربيه فول، خلاص وحشتني، ما بجريش ولا الاتوبيس. لدرجه ما جه يوم اخبر نزلت في شارع عبد العزيز اشتري جهاز من هناك، والجهاز ده هياخد كل الفلوس اللي معايا، يعني مش معايا فلوس اروح. فاتصلت بواحد صاحبي، ايه انت فين وبتاع، ده الفلوس اللي معايا خلصت فتعالى خدني بالعربيه. قعد ساعتين، تعبت من الوقفه، قعدت على الرصيف. فجأة لقيت في عربية معدية، تيت تيت مصطفى. مين مصطفى. لقيت واحدة يا جماعة يعني حاجة كده نازلة من السماء. هي بتحضر لنا كل الحفلات وانا شفتها وجات النهارده. بتقول لي انت قاعد كده ليه؟ قلت لها انت ايه اللي دخلك في الكتب؟ معلش يا ريس معلش هنعيد تاني. قلت انت بتصور؟ قلت لها بصور. معلش يا راسي حن وهتمشي. فجت لي فكره، قلت لها تحب تمثلي معانا؟ قالت لي اه. قلت لها في مشهد هتيجي ترمي لي 20 جنيه وتمشي ما ترجعيش تاني.